وصفتي لليوم بتتقدم لملوك. رح أعمل معكم دجاج محشي بأطيب حشوة، ويطلع معانا الرز مفلفل فلفل وغير شكل، والنكهة طبعا خرافية. إن شاء الله تعجبكم وصفتي، تابعوني نشوف كيف طريقة التحضير. نظفت الدجاج كتير كويس ونقعته بالبهارات قبل بيوم، اللي هي من كل شيء طبعا معلقة معلقة بهار أسود، 7 بهارات، كاري، هال مطحون، زنجبيل مطحون، بصل مطحون، بهار الثوم، وطبعا خردل ورشة ملح، وطبعا نقطتين زيت، وكله طبعا خلطته مع بعض وتبلت الدجاج فيها ونقعته فيها ليلة كاملة. طبعا بحتاج لرز، وطبعا لحمة ومكسرات حسب الذوق. خليكم معي. بالبداية حطيت 3 معالق زيت ونزلت اللحمة، وحطيت فلفل أسود، وأنا بحب باللحمة رشة قرفة، والبهارات ال7 ورشة ملح. دي هيك اللحمة صارت رفعتها بصحن طبعا، وهلأ بالزيت تبع اللي قلبت فيه اللحمة نزلت بصلة مفرومة، وراح أنزل فوقها الرز. هلا نزلت الرز طبعا، وراح اقلبه مع البصله واظبط الملح واحط غمره مي. حطيت غمره مي، راح اخليه طبعا ليغلي وينشف، بعدين اوطي الغاز. عندي هيك بعد ما نشفت ميته راح اوطيه واخليه نص ساعه. عندي هيك الرز بعد ما جهز، راح اضيف عليه اللحمه المفرومه والمكسرات واحشي الدجاج فيهم. شايفين كيف؟ وهيك عندي بعد ما حشيتهم طبعا راح احطهم بفرن محمى قبل بوقت على 180 بالرف الوسط، بدهم ساعتين. بس بقى الصينية بصل وسنتوم وزنجبيل وهال، وراح اضيف كاسة مي، وبالفرن ساعتين بيطلع منهنه نهنه. خليكم معي. وعندي هيك بعد ما جهز، شوفوا لي بس اللذاذة ما شاء الله، طلع منهنه نهنه. حبايب القلب، كنت معكم نسرين، ما تنسوا الاشتراك بصفحتي على الفيسبوك لقمتنا هنية مع نسرين ليوصلكم كل جديد. دمتم بأمان الله.